ارح قول ارح. فوق. يا جماعة ارح. لا لا، ما في يا جماعة يا اخوي. يا جماعة. لا لا. علي. ما لا لا، ما يا في. جماعة. ما في. تفضلوا على البيت وموضوعكم ده بينقضي ان شاء الله. لا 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 علي، نحن والله ما نجي ناس دخول ولا نجي ناس قعاد. نحن والله ناسا عندنا مناسبات ودايرين نتيم الموضوع ده الليلة. لا لا، ابشر. موضوعك ده هي وجهكم ده عندي هسه في البيت ما لقيته. الموضوع ده ترى ما فيه لعب، والزول ده ادانا كلمة، كلمة رجال، ونحن جمعنا الرجال وادينا. نحن نبقى اولاد يعني؟ لا لا والله، عاد كلام يا كده ده الجكم يا زول. هوي واجد هوي، مجنون يا زول. تعال يا زول، تعال. الناس واقفين يا زول، واقفين لكم تجري. انت صغير؟ لا، ناس بتجري. زول انا زين. وكمان معاه لكه. كده تعال تعال. يا سهل فيك يا اخي. كلام ما تحصل. السلام عليكم. اهلا وسهلا. السلام والرحمة. مرحبا. ناس ادونا مع الله، ما كنا ناس. يا زول. السلام عليكم. اهلا وسهلا. اللجل. مرحبا. اللكه. اهلا وسهلا، اهلا، مرحبا حبابك. مالك اللكه؟ لا خلاص، هنا الموضوع انتهى الجكيم. يا زول هو. شنو يعني؟ اسمع كلامي، انت ما جايين الليلة؟ اجيك ولا شنو؟ ليش شنو كيف؟ انت المرة ادوك من الرجال دي ديل ما رجال، ما عندهم كلمة. انت لسانك ده زايغ ماله؟ لا، الكلام ده علي، الكلام ده والله كان كيف؟ قبل ده قبل كلام بخيته. كيف؟ بخيته ما حمتني والله، ولا ما قدرت تاني ارجع لهم. الجكيم الجكيم، امور الشفع واللغوسه دي ما تنفع. انت تكلمت كلام وقلت كلمة مع رجال. يا أخي أنا والرجال ده تكلمت. اجتمعوا وودوك، الكلام ده منتهي. يا جماعة، حصلت امور اخرى. لا. يا زول صلى، اول حاجة يا تجينا الليلة يا نجيب لك في البيت، ما دايرين اي لعب. ما في كلام منتهي. الجكيم. هاي. انت اديت الناس دي الكلام. اديتهم كلام يا علي. حصلت البيت. حصلت البيت وقعدت وكتبت معاهم. المرة وقلت دايرة. قلت دايرة. لا. لما جيت هنا بخيته قلبت الموضوع. ما ترجع لو تكلموا. ما قدرت ارجع والله، ما خلتني ارجع تب. انت قبل كان تشاور بخيته. انت قبل جيت قلت كان بكلم داير اشاور بخيته. بخيته. انا لازم امشي معاكم. اها، بمشي معانا، يا تمشي معانا يا نجيب خلاص لي. الناس دي الليلة قالوا عندهم مناسبات. وداير ننتهي من الموضوع ده الليلة. من الموضوع يسلموك مرتك الليلة دي. بس سيدي سلمك يا علي. هاي اقول لكم حاجة يا جماعة. ايوه. الرجال هو اها. الموضوع ده انا بحل. كيف؟ حل شنو؟ المرة دي باخذ انا. ها؟ باخذ انا. مبروك يا زول. لا، كيف يا اخوي تاخذ انت وانا قاعد؟ افهم. لا يعني. باقي على انت؟ باقي عليها. باقي على انت. يلا راح شوف. لا. فوق. يا جماعة. لا لا، ما في يا جماعة يا اخوي. يا جماعة. لا لا، ما لا لا، ما يا في. جماعة. ما في.